دعاية بتحكي عن واحد منقنف، منقنف لدرجة هلا بزمن الكورونا عم بيطلع بكل واحد عم بيقول له شفت؟ طلع معي حق. مرحبا، اسمي وسام كمال وانتم عم تحضروا حلقة جديدة من دعاية لبنانية المنطق. so يلا. معلم سليم، كيفك؟ ماشي الحال، يلا صرنا خالصين. نظيفة وصحية وبتريح البال. بتحط بين ايديك دهانات hygiene. بعد وش؟ بدك؟ لك شو عم تعمل؟ معلم توفيق، معلم توفيق، يعطيك العافية. شوي بنخلص. بعد وش؟ هذا لون اول حيط، هذا لون الحيط الثاني، هذا اول وش. استاذ وسام. نعم. طلعوا نتائج الفحص اللي عملته، معك كورونا. بعد فحص. sorry bro. merci انه حضرتوا هالحلقة من دعاية لبنانية اخت المنطقة. اذا عندكم دعاية ما لكم جديد تلبس حطوها بال comments تحت. like و share لصمون الطعمه، subscribe، ضووا الجرس، طلعوا زيادة عندي بال channel، وفوتوا على ال community tab شوفوا شو عندي شوية تقريبا، وتحضروني live. جبرنا الله.